في هذا الفيديو رقم 69 مع السلسله ديال التمارين ديال الالغوريثميك غادي نكملوا على لا ريكورسيفيتي وغادي نخدموا على التمرين التالي. فالتمرين غادي نكتبوا واحد الالغوريثم فيه واحد لا فونكسيون ريكورسيف اللي كترجع لينا لا سوم ديال لي زيليمون ديال واحد الطابلو اللي لا طاي ديالو 5. مثلا الا لوتيليزاتور دخل هاد لي زيليمون لهاد الطابلو دونك اللي عدد ديالهم هو 5، الالغوريثم خصو يستعمل واحد لا فونكسيون ريكورسيف باش يرجع لي لا سوم ديال هاد لي زيليمون اللي هو في هاد الحاله 23. دونك هاد لي زيليمون كما قلنا غادي يكونوا في واحد الطابلو. قبل ما ندوزو لا سوليوشن غادي نعطيكم كيفاش غادي نكتبوا لا فونكسيون ريكورسيف. لا فونكسيون ريكورسيف غادي يكون فيها دو بارامتر طابلو تي ولا طاي ان. غادي يكونوا عندنا دو كا، لو كا دو باز اللي غادي نحبسوا فيه لا ريكورسيفيتي، ولو كا الثاني هو لو كا ريكورسيف اللي غادي نبقاو نعيطوا على الفونكسيون غتعيط على راسها نيت. الوغ في لو كا الاول لا فونكسيون غادي ترجع 0، في لو كا الثاني لا فونكسيون غترجع لا سوم زائد واحد من لي زيليمون ديال الطابلو. في الاول غترجع مثلا الا كانت لا طاي ديال الطابلو هي 5 غترجع لينا 5 ناقص 1 اللي هو 4 اللي هو اخر اليمون في الطابلو حيت كنبداو دائما بزيرو. من بعد غترجع 3 2 1 وغترجع اوسي 0. علاش؟ لان غادي يكون عندنا ان كيساوي 1 دونك 1 ناقص 1 في الحاله تي 0 غادي نرجعو. ولكن فاش ندوز ليطاب سويفونت يعني فاش يكون عندنا ان هو 0 ما يمكنش لينا نرجعو تي ديال ناقص 1. بالتالي دونك في هذاك لو كا اللي هو لو كا دو باز لا فونكسيون غادي تحبس وغترجع للور وغادي تجمع لينا من بعد لي زيليمون ديال الطابلو في لو كا بلو كا ريكورسيف. الو غادي نعطيكم ليكزامبل ديال ليكزيكسيون مثلا ديال لا فونكسيون سوم على هذا الطابلو تي. لا طاي ديالو كما قلنا هي 5 ديال لي زيليمون. الوغ لا فونكسيون سوم اللي هي تي 5 غادي ترجع لينا غتعيط على لا فونكسيون سوم تي 5 ناقص 1 زائد او ميم طون تي ديال 5 ناقص 1. 5 ناقص 1 هو الاليمون الاخير في الطابلو اللي لانديس ديالو 4 اللي فيه 0. لا ميم شوز هاد لا فونكسيون غتعيط على لا فونكسيون ديال تي 4 ناقص 1 زائد تي ديال 4 ناقص 1 سوم ديال تي ديال 3 ناقص 1 زائد تي 3 ناقص 1. لا ميم شوز بوغ 2 ناقص 1. لا ميم شوز اوسي بوغ 1 ناقص 1. ولكن فاش كنوصل ل 0 ناقص 1 هاد 0 هو ان. دونك كان في الاول 5 4 3 2 1 دونك ولا دابا 0. هنا هذا هو لو كا دو باز وخصني نحبس هنا ما ندير حتى شي اوبيراسيون ونبقى راجع في اللور. الوغ في هذا لو كا لا فونكسيون شنو كترجع على حساب لو كا دو باز. الوغ روتور ديال الفونكسيون هو 0 0. غادي نزيدو ليليمون الاول في الطابلو دونك اللي هو 6. 0 زائد 6 هي 6. الوغ لا فونكسيون سوم ديال تي ديال 2 ناقص 1 لا فالور اللي فيها هي 6. دونك هاد 6 غادي نزيدوها لتي ديال 2 ناقص 1 اللي هي 8 دونك غتولي عندنا 14. دونك هاد 14 هي لا فونكسيون ديال السوم ديال تي 3 ناقص 1 دونك 14 غنزيدوها لهاد ليليمون غتولي 2. الوغ لو ريزولتا هي 16. 16 غنزيدوها ليليمون 3 ديال الطابلو 16 زائد 7 هي 23. واخر اليمون في الطابلو اللي هو ليليمون 4 ولا لانديس ديالو 4 لا فالور اللي فيه 0 وبالتالي لا فونكسيون غادي تافيشي في ليكرون لا فالور 23. الوغ غادي نعتمدوا على نفس لابروش باش نكتبوا هذا الالغوريثم ديالنا. الالغوريثم غادي نسموه طابلو سوم كما قلنا في واحد لا فونكسيون. هنا ما غاديش نخدموا بلي بروسيدور غادي نخدموا بفونكسيون. علاش؟ حيت بغينا نرجعوا لا فالور ديال لا سوم ونافيشيوها من بعد. دونك غادي نسموا لا بروسيدور وانيت سوم. غادي ياخذ دو بارامتر كما شفنا في الشرح. غادي ياخذ البارامتر الاول هو الطابلو كامل دو تيب اونتي لي زيليمون ديالو فيرغول. ليليمون الثاني هي لا طاي ديال الطابلو حتى هي اونتي. ابري لو تيب de rotor او لا فالور اللي غادي نرجع غادي تكون لو تيب ديالها هو اونتي. انسويت غندخلوا للديبي مع فان ديال توجور لا ديفينيسيون ديال لا فونكسيون ريكورسيف سون. دابا غادي يكون عندنا واحد لو كا دو باز. فهاد لو كا دو باز شنو غادي نرجعوا لا فالور 0 كما خدمنا في لي فيديو اللي دازو على دي كا دو باز اللي ما تريتيناهمش. علاش؟ لانهم ما كانوا كيديروا حتى شي وظيفه فقط كيبلوكو لينا لا ريكورسيفيتي ديال لا فونكسيون. ولكن في هاد لا فونكسيون سوم اللي غادي نخدموا عليها دابا لو كا دو باز ديالو خصنا ضروري نخدموا به حيت غادي يرجع لينا لا فالور 0 اللي غادي نزيدوها من بعد لي فالور اخرين. دونك هنا ان غادي يكون انفيريور ايغال 0. في هاد الحاله شنو غادي ندير؟ غادي نريتورني لا فالور 0. سينون غادي نريتورني اش كيما شفنا في الشرح لا فالور ديال اللي غادي تكون اكزيكوتا ديال لا سوم يعني لا فونكسيون ريكورسيف اللي غادي تاخذ حتى هي تي فيرغول ان ناقص 1. ابري هاد لو تيرم لاش غادي نزيدو التيرم الاخر اللي هو ديال الطابلو اللي هو كما قلنا تي ديال ان ناقص 1. ابري غنديرو فان سي ديال هاد لا فونكسيون. دونك حنا دابا سالينا لا ديفينيسيون ديال
لا فونكسيون ريكورسيف اللي فيها كما قلنا دو كا، لو كا دو باز و لو كا ريكورسيف. دابا غادي نكملوا الالغوريثم. بالنسبه لي فاريابل غادي يكونوا عندنا لي فاريابل سويفونت. اولا غادي يكون عندنا الطابلو في هذه الحاله اللي لا طاي ديالو هي 6 و لو تيب ديال لي زيليمون ديالو هو اونتي. ابري غادي يكون عندنا واحد اي غادي نستعملوه في لا بوكل من بعد باش نسيزيو لي فالور ديال لي زيليمون اللي غادي يكونوا عندنا في الطابلو تي. فوالا ابري غادي نكملوا الالغوريثم، غنبداو ديبي و فان ديال هاد المره ديال الالغوريثم اللي غادي نعيطوا فيها من بعد على لا فونكسيون سون. الوغ اول حاجه كما قلنا غنديروا واحد البوكل باش نريكوبيريو لي فالور، باش نريكوبيريو لي فالور ديال اللي غادي نديرو في الطابلو. دونك الطابلو كنبداو من الانديس 0 للانديس 4. في هذه الحاله هنا كما قلنا في المعطيات 5 ديال لي زيليمون ماشي 4. الوغ لو با هو واحد، من بعد نديرو فيغ. ensuite l'étape suivante هي غادي نافيشيو واحد الميساج لوتيليزاتور، نطلبوا من لوتيليزاتور يدخل لنا مثلا فالور ديال واحد من لي زيليمون اللي بغينا نسيزيو في الطابلو. الوغ هنا غادي نديرو اي بلس 1 باش تبان ليه من 1 حتى ل 5، ولكن فاش كنخدمو في التريتمون في الالغوريثم ما خصناش نبداو من 1، خصنا نبداو من 0. ابري دو بوين فوالا. ابري هنا غنديرو ليغ، كنا كيما قلنا غادي نبداو من 0 يعني غنديرو تي ديال اي ابري فان ديال بور. دونك درت ليطاب الاولى اللي هي اش، اللي هي لا ريكوبيراسيون ديال لي فالور اللي غادي يكونوا عندنا في الطابلو. المرحله الثانيه هي نافيشي لا فالور اللي غادي تعطيني الصوم. دونك الا عيط على الصوم عطيتها لي دو بارامتر خليهم هما كيما قلنا تي ولا طاي اللي هي 5 في هذه الحاله، غترجع لي واحد لونتي. دونك داك لونتي اللي غترجع باش نافيشي القيمه ديالو خصني نستعمل لا فونكسيون écrire بهذه الطريقه هذه. دونك غنكتب لا somme des éléments du tableau et après كندير هاد لا لين هذا. ابري كنكتب الصوم هكا باش تافيشي لنا لا فالور في الاخير. الوغ هذا هو لا سوليسيون ديالنا. في الاول ديفينينا واحد الفونكسيون بلو تيب ريكورسيف كتعيط على راسها بزاف د المرات. اشاك فوا كتعيط على راسها كتاخذ ديك القيمه اللي غادي تعطينا هاد لا فونكسيون كتزيد هذاك ليليمون اللي وصلنا، وفي الاخير فاش كنوصلوا لو كا دو باز الفونكسيون كتبقى راجعه، وفي الاخير كتعطينا لا سوم فينال اللي غادي نافيشيو في ليكرون. ومن بعد في ديبي او فان ديال الالغوريثم كنديروا لابيل ديال هاد لا فونكسيون باش مثلا في هاد لو كا تعطينا لا سوم ديال لي زيليمون ديال الطابلو اللي دخل لوتيليزاتور.